اذا تلاحظ كيف تغيرت. هذه هي ايموجيات الايفون مثل ما تلاحظون كيف مفتاح الصفا بالذهبي 2160 بكسل. دقة ال 4K يحفظ عندك اكيد 100% يحفظ عندك ال 4K. الخطوط اخترتها خط خط، يعني اكثر من 500 خط اخترت منهم ذني الخطوط. اذا نلاحظ ال 4K 2160 بكسل مثل ما قلت على 3840. جيد. راح الى ان يطلع لك التنزيل، اضغط على التنزيل، بدا يحمل حول النسخة هذه اصدار 4.2.7 والترميز مالها 1079. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم بنسخة كايني ماستر، هذه النسخة اللي انتظرها الجميع، نسخة كايني ماستر الذهبية او الجولد اللي صراحة تعبت بها تعب كثير جدا، فأتمنى انه ما تنسون هذا التعب، واتمنى اللي ما مشترك يضغط على اشتراك وايضا لايك. خلونا نوصل 1000 لايك من خلال هذا الفيديو، او بخلال هذا الفيديو نوصل 1000 لايك، لانه صراحة جدا جدا تعبت على هذه النسخة. هذه النسخة الذهبية اول شيء مهكرة بالكامل، ايضا بها الاشياء يعني الايقونات كلها ذهبية، تعبت عليها كثيرا مثل ما قلت. مثل ما تلاحظون المساعدة عندك، المتجر ايضا مفتوح عندك، الحساب اذا تلاحظون هنا الحساب تقدر تدخله لكن هو مهكر. جميع النسخ راح تلقى هنا الحساب غير يعني ما موجود عندك ادخال او تسجيل دخول، هو تلقاه مهكر. هذه مهكرة، وايضا الحساب يعني الانترنت شغال بها 100%. عندك هنا معلومات وقدرات الجهاز 2160 بكسل. دقة ال 4K يحفظ عندك اكيد 100% يحفظ عندك ال 4K. اذا واجهت مشاكل احذفه او سوي حذف للبيانات واسترجع النسخة من جديد او ثبتها من جديد، راح تثبتها تقدر تحفظ بال 4K. ايضا طبقتين بال 4K 2160 بكسل، تضيف طبقتين بهذه الدقة شيء رهيب صراحة. احفظ حاليا جاي احفظ دقة ال 4K، جربها بعض من الاصدقاء رسلتها لهم ايضا شغالة 100%. نروح على مشروع فارغ، تلاحظون هذا الشكل او الستايل الجديد. الطبقة ايضا تدعم طبقة الفيديو مثل ما قلت بدون علامة مائية. والشيء الكثير اللي يردون هذا الشيء وهو الايموجيات الخاصة بالايفون. بعد ما نحمل الايموجيات عن طريق الصور وتصير عندك يعني خطوة طويلة جدا الى ان نضيف الصورة وتجي تضيف الايموجي الثاني. هالمرة لغيت لكم هاي نهائيا. نجي نكتب على النص بهذا الشكل، على سبيل المثال يعني اعوف النص، مثلا تريد تضيف ايموجي. هذه ايموجيات اصدار 8.0. اذا تلاحظون كيف اختلفت، هذه الايموجيات العاديه مثل ما تلاحظون راح شنو اسوي؟ استنسخها تكرار، تلاحظ كيف، واجيبها لي جوا. هسه عندنا هذه فوق شنو مالت الهاتف اللي عندي وهو 8.0 اصدار الاوريو. تمام. هسه راح نغير هذه للايفون. على سبيل المثال انت تريد الخاصه بالايفون، اروح على الخطوط، اروح على اللاتيني، هذه الخطوط اللاتينية عندك هنا مكتوب ايموجي الايفون، تلاحظ كيف بهذا الشكل. اضغط على صح. اذا تلاحظ كيف تغيرت، هذه هي ايموجيات الايفون. تلاحظ الاختلاف مثل ما تلاحظون كيف صار عندك ايموجيات الايفون تقدر تستخدمها بسهولة. طيب هسه عرفت الايموجيات الايفون انك تروح على الخط تضيف الايموجي، تروح على الخط بهذا الشكل، تروح على ايموجي الايفون او خط ايموجي الايفون. اذا تلاحظون كيف صار عندي ايموجي الايفون موجود. طيب هسه هذه انتهينا منها. نجي على النص نكتب بسم الله بهذا الشكل. تمام. ثم نجي نكبرها بهذا الشكل، ثم نروح على النص. اول خط مثل ما تلاحظون اخترت لكم هذه الخطوط لاصحاب المونتاج، للي منتجون نغمات، للي منتجون يعني تتناسق ويا المونتاج. مثل ما تلاحظون هذه الخطوط اخترتها خط خط، يعني اكثر من 500 خط اخترت منهم ذني الخطوط. مثل ما تلاحظون هذه الخطوط راح تفيدك كثيرا بالمونتاج اذا انت تمنتج نغمات او فيديوهات قصيرة او فيديوهات على الانستغرام او الواتساب. مثل ما تلاحظون هذا الخط اللي صراحة عجبني كثيرا فضفته لكم. مثلا جوالي اكتب، تلاحظ جوالي شلون تكتب مثل ما تلاحظون كيف شيء رهيب صراحة هذا الخط. ونلاحظ الخطوط البقية يعني نكرر هذه نخليها هنا، تلاحظون كيف عندك ايضا الخطوط. هذا الخط هذا الرهيب صراحة وهو المفضل عندي، وهذا الخط ايضا مثل ما تلاحظون اطوله بهذا الشكل. تلاحظون كيف هذا الخط مثل ما نلاحظ صراحة اخترتها لكم يعني مو عشوائيا، وانما اكدت على ذن الخطوط واخترتين، وبعدين رجعت على الخطوط مرة ثانية
وبحثت ما لقيت افضل من ذني. هسه نروح على الطبقه مثل ما تلاحظون بالشكل الذهبي الاعلام، يعني نقدر نضيف كروما او فيديو. على سبيل المثال اروح على الكرومات مالتي، وين هي موجوده هذه الكرومات؟ مثل ما تلاحظون صار لفتره طويله ما مستخدم الكرومات. مثل ما تلاحظون هذه هي الكروما. عندنا مفتاح الصفاء. الاغلبيه يعني صراحه عقول ما تشتغل او ما اعرف شنو يجي شنو يسوي لما يقول لي ما تشتغل الكروما. شنو اللي سويته؟ يضيف الكروما وين؟ كفيديو اساسي. لما انت تضيف الكروما كفيديو اساسي شلون راح تظهر لك مفتاح الصفاء ويجي قال النسخه فاشله ولحد ينزلها؟ يا اخي انت اذا ما تعرف الكاين ماستر لا تحكم عليه الا اذا تعلمت له. تجي تضيف اول شيء الفيديو الاساسي، هذا هو الخلفيه، بعدها تضيف الكروما بهذا الشكل، تنزل لي جوا تلقى مفتاح الصفاء. تمام مثل ما تلاحظون كيف مفتاح الصفاء بالذهبي. وايضا يعني النسخه الموجود بها الرسوم المتحركه او هذه الاشياء الجديده المضيوفه بالنسخ الاخيره. مثل ما تلاحظون القفز والاشياء هذه كلها مثل ما تلاحظون كيف بهذا الشكل. هسه راح نشوف الكروما. تلاحظون ضفتها لكم لان اغلبيتكم راد هذا الشيء. فالتعبير ايضا موجود باشياء يمكن اعتقد او موجود، هذه التدوير اعتقد موجوده يعني بالنسخه الجديده. ايضا عندنا النسخه المعلومات هذه ايضا انضافت مثل ما تلاحظون. النسخه الذهبيه السابقه كانت موجوده وتحتاج لهذه الاشياء. هسه كملنا الفيديو نحفظه بال4K. تلاحظون الشير ثم حفظ. تلاحظ عندك ال4K الكواد HD والفول HD والHD والSD. اذا نلاحظ ال4K 2160 بكسل مثل ما قلت على 3840. جيد، راح تحفظه بهذه الدقه، يعني اعلى دقه بتطبيقات المونتاج. اروح على تغيير معدل باتات هذه ثم ارفع بهذا الشكل. اذا تلاحظ كيف زاد الحجم مالت الميجا بايت، وايضا الدقه راح تصير يعني افضل. اذا تريد انت تحفظ فيديو بدقه عاليه ما راح تواجه مشاكل بالحفظ. ايضا اذا واجهت مشاكل بالحفظ تحفظه اما بهذه الدقه او هذه او هذه. يعني هي الاتش دي راح 1280 هذه الدقه المتفق عليها باليوتيوب باي برنامج، يعني تقدر تحفظها بهذه الدقه. ايضا هذه الدقه مو قاصره 720 بكسل، شيء رهيب. 180 يعني الفول اتش دي. حاليا هذا الفيديو جاي تشاهدونه مو بالفول اتش دي، الكواد اتش دي احلم انه يصير عندي هذه الدقه واقدر ارفع لكم. اما بالنسبه لل4K شيء رهيب، اقدر امنتج باستخدام كاين ماستر وارفع على اليوتيوب بدقه ال4K. صراحه رهيب، لكن يطول شويه بالرفع بسبب الدقه عاليه، بس راح يكون الفيديو شيء رهيب صراحه. نروح على المتجر. للي يسالون المتجر ليش ما يشتغل عندي، المتجر شغال 100%. تتاكد من اتصالك بالواي فاي، بعدها تبدي تفتح المتجر، تبدي تتنقل بذني راح تنفتح عندك. تلاحظ كيف هذه فتحت عندي الاشياء. يعني هو يحتاج شويه انترنت، اما تفعله باوقات الانترنت مثل ما تلاحظون رجاء التحقق من الاتصال بالشبكه. هذا مو يعني انه التطبيق ما يشتغل، لا بالعكس. اذا تروح على هذه راح يظهر لك اتصال بالشبكه التحميل يعني ما زال التحميل جاري. اذا ان يطلع لك الى ان يطلع لك التنزيل اضغط على التنزيل بدا يحمل. هالشيء مو يعني انه التطبيق يعني ما يثبت هذه الاشياء الموجوده بالمتجر. مثل ما تلاحظون تثبيت الموارد هسه حاليا راح يثبتها عندي واقدر استخدمه. بما انه الساعه حاليا 3 ظهرا يعني الانترنت مو قوي عندي، يعني حاليا اقدر احمل هذه ايضا اذا تلاحظ. فاتمنى انه يعني الاشياء هذه تفهمونها، واتمنى اللي ما يفهم هذه الاشياء يقدر يطلع على اليوتيوب على النسخ الخاصه به ويقدر يتعلم. ثم تلاحظون المميزات كلها موجوده. يوبي بروجيكتور هنا اقدر احفظه عن طريق الدرايف، هذه الميزه يمكن اغلبكم ما يعرفها. ثم تلاحظون جوجل درايف والادوبي كريتيف مثل ما تلاحظون، لانه هذه النسخه تدعم الكمبيوتر. الكاين ماستر يدعم الكمبيوتر وايضا الايفون، فمن المحتمل انه تقدر تحفظ. اما بالنسبه عن حول النسخه هذه اصدار 4.2.7 والترميز مالها 1079. يعني كل نسخه تختلف. اعدادات المتقدمه هذه اذا تريد تضبطها مثل ما تلاحظون، يعني كل الاشياء صارت موجوده عندك بهذه النسخه الذهبيه. تلاحظ كيف، وايضا مثل ما قلت الاشياء كلها متغيره، الايقونات كلها متغيره، استخدموها
وأتمنى الاشتراك بالقناة اللي ما مشترك، وأيضا اللايك والتعليق حول هذه النسخة وشنو لما تستخدم، أعطينا رأيك بالنسخة. شكرا على حسن المتابعة، إلى اللقاء.